الجبان يموت 1000 مرة والشجاع مرة. الرجل الذي قالها أول مرة كان على الأرجح جبانا، عرف الكثير عن الجبناء ولا شيء عن الشجعان. الشجاع إذا كان ذكيا يموت ربما 2000 موت، ولكنه ببساطة لا يذكرهم. أعلم أن الليل ليس كما النهار، أن كل الأشياء مختلفة، أن أمور الليل لا يمكن شرحها في النهار لأنها خلاله تكون قد انجلت. أعلم أن الليل يمكنه أن يكون مروعا للوحيدين متى ما بدأت وحدتهم. إذا حمل الناس شجاعة كبيرة إلى الدنيا، على الدنيا أن تكسرهم، والسبيل الوحيد لذلك هو قتلهم، فتقتلهم بالطبع. الدنيا تكسر كل أحد، ثم بعدها يصير العديد قويين في ذات الأماكن المكسورة، ولكن أولئك الذين لن ينكسروا تقتلهم.